السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على مفاجأة، يعني وين مفاجأة في قائمة المنتخبات المرشحين لأفضل، يعني الأفضل مرشحين في إفريقيا. كاين اللي قال لك بلي ما داروناش حنا ما يا ولي ما يديروكش. انت خرجت بنقطة، انت خرجت بنقطة ما رحتش coupe du monde صاحبي، يديرك انت خرجت بنقطة من ال coupe d'Afrique في مجموعة ضعيفة، انت خرجت بنقطة في مجموعة ضعيفة. ما تجيش تقول لي كيف خرجونا من ال coupe. لازم تزير روحك، لازم تعاود تربروني، لازم تزير روحك. ما تجيش تقول لي احنا خرجوا الجزائر، خرج داروا علينا مؤامرة وراهم يكرهونا. كان اللي يكرهك لا والو. 2019 ما كانوش يكرهوك، تما توليتو تخسروا باش فقتوا بلي راهم يكرهوكم، تامي خسرتو. 2019 ما كانش كاين السحر، ما كانش كاين الكولاسه، ما كان كاين والو. 2019 هضروا الصحة، هضر الصح، هضر الصح، او هدر الصح، او قول بلي انا خرجت مع في groupe انايا ما كلاسيش parmi les meilleurs troisièmes، ما كلاسيتهاش. او قول كيما هاك، ولا تجي انا تجي طبطب، انا تجي طبطب تشاو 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 عليا ليه؟ والله وكي تجي انت تجي دقيقة التالية انت جاي بيت تهم الناس باللي نتايا داروا لك مؤامرة. تاش مؤامرة؟ ما كان لا مؤامرة لا والو، ما كاش مؤامرة، ما كاش. خرجت بنقطة، خرجت بنقطة في الدار، يعني مع ما كلاسيناش حتى meilleur troisième في groupe فيه سيراليون وفيه غينيا استوائية. سيراليون جاو في فلايك حارقين، قطعوا واد في فلايك. عباد الله عاونا له الشيطان. كيف انت quatrième في ال monde؟ علاه mais classé quatrième في ال monde؟ ما كانتش كاينه مؤامرة. دينا meilleure équipe، ما كانتش كاينه مؤامرة. تما ضرب كاينه مؤامرة، كاش مؤامرة. انا نقول لكم بلي ما كاش مؤامرة، هذه قضية ثمره عمل. ما عملناش 5 سنين وحنا راقدين، 5 سنين وحنا راقدين في الاحلام، 5 سنين في الاحلام. déjà 4 سنين الاولى احلام. العام هذا رانا شوية نفطرو، بصح استاهل. ما عندناش مدرب، بدون مدرب. عندنا l'effectif بصح ما عندناش مدرب، عندنا اسماوات ما عندناش كادر. صوره كاينه، الكادر ما كاش. هذه هي، هذه حقيقة رانا نقول لكم فيها. حبه من حبه وكره من كره، نقول لكم انا نقولها لكم direct. كاش الحقيقة بانت، الحقيقة ما عندك لا مدرب لا والو، ما كاش مصنفينه كاع ما كاش. يعني احسن مدرب في افريقيا نبقى مخلوع انا ملي تقولوا احسن مدرب في افريقيا، واحد يقول لك احسن مدرب في العالم، واحد يقول لك احسن مدرب عبر التاريخ كرة القدم الجزائرية، وين؟ واحد يقول لك 35 مباراة، 35 مباراة عطاوكم عليها جائزة، انتوما برك راكم تهضروا عليها رقم صحيح، رقم. نتائج هذه نتائج الديكتاتورية فيها، هذه النتائج هذه اللي تكون الديكتاتورية برك. هذا مكان 35 مباراة رقم. اعطوني روحوا سقسوا الطلاين الى عطاوهم كجائزة على تاع 37 مباراة. روحوا عند الارجنتين الى عاطينهم، روحوا عند البرازيل عطاوهم مقبل، روحوا عند الكوت ديفوار لحقت 27 مباراة الى عطاوها مقبل. كاش رقم عند الناس وصايك يهضروا بها، mais تبحر لهم يقول لك 35 مباراة، يقول وريني واحد حقق 5. ما عملناه qualification فانيك ما خسرناش كاع، بصح ما عمل حنا تنزانيا ما ربحناهاش. تنزانيا جا مدرب يعرف كيفاش اللعابه تاعنا كيفاش يدوروا بلاعبين محليين تاع تنزانيا، حبس كلش، بالله عليك كلش، بالله عليك توليتو تعايروا في entraîneur. تونس تا ولا يجيب في الغاشي ولا يبغى يضرب الغاشي، وقال لك تونس ما لعبت الناس، مصر ما لعبت الناس. تما وين ما نخسروا ولا نديروا faux pas match nul ولا تبهديله، match nul بالتبهديله، match nul نمشي نلعبوا maximum، لا match nul بالتبهديله. 4 سنين تاع على الله على الله، جات هكا تقلاله. ايا على هذيك الناس تتنرفا. حنا تنرفينا كيما قال لهم خطره هذاك مؤمن، قال لهم حنا نستاهلوا، المدرب يستاهل. قال لك خاطر علاه من يدير ماتش يرجع الناس تزعف. لا، رانا نزعفوا باللي عندنا اللعابه والاداء ما كان والو يا سي معطاوي. هذه هي، رانا نزعفوا كي رانا نزعفوا ما عندناش اداء. كاين لعابه، رانا نزعفوا زعفانا على مدرب، انا يزعفني ولا مدرب؟ على احنا عندنا مدرب؟ احنا ما عندناش مدرب، راكم غالطين والله، ما سعاوه كاع، ما عندناش مدرب. اللي راه يشوف في مدرب راه مريض. انا نقولها لكم carte sur table، والله ما على بالي كاع، نقولها لكم في الوجه. اللي بغا بغا واللي ما بغاش، هذه هي الحقيقة خويا. تربح، صلح روحك روح. وين أعلن الاتحاد الإفريقي لكرة القدم الكاف يوم الأربعاء قائمة تضم 10 منتخبات تتنافس على جائزة أفضل في إفريقيا لعام 2023. وشهدت القائمة غياب منتخب الجزائر، فيما تواجدت منتخب رأس الأخضر موريتانيا ومنتخب المغرب، بجانب إلى سبع منتخبات أخرى يتقدمهم السنغال حامل لقب كأس أمم إفريقيا والمغرب، يعني بعد وصوله إلى نصف النهائي غادي المغرب يديها. وتضم القائمة أيضا منتخبات تنزانيا، ناميبيا، موزمبيق وغينيا الاستوائية وغينيا بيساو وغومبيا. خاطر علاه هادو دخلوا في l'histoire. وانت منتخب انت خرجت premier tour تايا بنقطة، أسوأ مشاركة، أسوأ مشاركة. خاطر على موريتانيا هذه الثالثة بقينا على طريقة تتكاليفا، هذه الثالثة تايا خرجت. انت عندك محرز، بن ناصر، يعني كان بلايلي كان في اوج العطاء تاعو، عندك تاع ويست هام، عندك تاع فيا ريال، عندك من وخرجت وانت مدرب كنت مكلاسي quatrième في ال monde، خرجت premier tour وتحصلوا لنا في السحور. هذه نقولها لكم ونعاود هذه، يعني وزيد لها التصريحات تاع رمضان اللي فات، ماشي رمضان هذا، رمضان تاع اللي كانت الفرفاره حاميه. هذه هي تاع الفرفاره مي كانت حاميه، هذا مكان مي كانت الفرفاره حامية حاجة واحدة اخرى ما كانت بسبب التصريحات هذيك. l'Afrique troisième في العالم الثالث، l'Afrique منا واحد الهضره، يعني انا هدرتها قلت لكم يا ودي كوفي تريتولو الهضرة تاعه تاع هذا المشرف، كوفي تريتولو الهضرة تاعه، بصح ما في تريتوش. قال لك لا انت صدق لك والرسالة وصلت، تاع الرسالة وصلت. قلت له راك فتحت جبهه، يعني ما كناش كاع نقراو لك تصريحات تايا، تبرع في روحك صح، تعرق في الجزائر، الجزائر تعرق وتغرق. شو كيفاش تا برعت روحك بصح الجزائر هودت. ريح في بلاصتك، ما احنا ما عندناش ما اداء، ما كان والو على الشيطان. تا كي تنزانيا دير لك ماتش اللي عرف روحك بلي راك والو، بالتالي كاع عرف روحك بلي راك والو، بغيت تبغي بغيت تكره راك والو، راك مريض، دخلك غير في راسك راك مريض. هذه هي تاع مريض، باغي انت الناس انت تقول لك راك مليح ولا راك مريض، راك مريض، c'est un malade، c'est un malade. هذه هي، مريض مريض، واحد يهدر صح. وانت مريض باغي تحصل بالغاشي ولا؟ استغفر الله يا ربي، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما حاسبينها سهلة، غير وعاود classé premier، meilleur joueur في l'Afrique، meilleur مدرب في افريقيا واحسن منتخب في افريقيا، وانت دير لي ما تخسر لي مع السيراليون. نعم كاش من هذه، نعم انا ما نعطيهالكش. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاوعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. ومشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله.